الكونتينر اتحرك، لازم نربطه قبل ما يقع. مفيش وقت، الموج دخل علينا. اول ما تقدروا انسحبوا لجوه، سلامتكم اهم من البضاعه. الكونتينرات بتتحرك، الموج عالي قوي. في واحد منهم وقع في البحر، شوف هناك. كل الطاقم يرجع جوه فورا، الوضع خطر والموج بيزيد. الجو اتجنن، السفينه مش ثابته. الكونتينر اللي على اليمين خلاص هينزل في البحر. تمسكوا كويس، دي اقوى عاصفه شفناها من سنين. الموتور الرئيسي وقف. الضغط بينزل بسرعه، الكونتينرات بتقع. احنا بننجرف. هنا